خير، انت متى تطلع؟ مو صباح الخير. الدنيا ليش صباح الخير؟ كيفي دا نفتر بالمنصور، كلش كلش ازدحام ما شاء الله، دا تشوفون كلها معزل اليوم. اني علاوي. هلا. علاوي ظلمه ما حد شافك، فلو شغل ضوء لو تغلس. تغلس؟ لا شغل ضوء. نور سنين. طبعا علاوي من ابطال العراق بالسباحه. الله يطول عمرك حبيبي. ودين نشوفكم يوم منصور كلش معزل كلش كلش. هذا ماكو واحد يسوق، مجمع باريس. ماكو واحد يسوق، اللي يسوق ما يرضى يطلع. تريد تطلع؟ لا. طلع طلع بتاعت امك كنت داعسه. ما يقبل. طلع ما يقبل. طلع طلع ما شاء الله. تقبل؟ اخاف على سمعة العائلة. تقبل؟ لا ما يقبل. احنا ما نسوي شيء يعني اذا الناس ما شو اسمه. لا برضاتك. هاي فلافل لا هاي البركة. كل شيء برضاتك. هاي بنزين خانة ابو جعفر المنصور. عليها ازدحام كلها. كلش ازدحام. البنزين اصلا ما يعرف. هاي زنون سبت الحمداني. هم مفتح. شوف واحد نسولف وياه مثل ذيك مرة. سوي نفسنا دا نسأل تايهين. يعني هي حرشه بالعالم، بس تشوف لك واحد بسيطرة. لا خلينا مثلا نقول البلديات منين؟ جابك هنا وتريد تروح البلديات. قل له واحد دلان عليه قال تعالوا هنا البلديات. يا عاد اطلع wrong side. طبعا ها شوف السياقه بالعراق. wrong side كلش طبيعي. يعني اختصار الوقت وتوفير وقود. بنزين. ركز على رقم هاي اللي حلو. حشاش الولد حشاش. طبعا هذا المول الجديد اللي هو شو اسمه المول؟ اسمه بغداد مول. بغداد ايوه بغداد مول. لا لا اسمه بغداد مول. يعني شو اسمه؟ منصور مول؟ ابو جعفر. منصور مول. لا هذا منصور مول اسمه. مثلا بالسيطرة شلون راح ينكتب بعض يصور. لا عادي. صدق؟ والله نسلم على ابو السيطرة او غلس نزلها لي جوا. لا ماكو سيطرة، ساقطة الحكومة. بابا اصلا السيطرة شلون تفتشنا؟ تلاحظون الاهتمام بالامن ببغداد، السيطرة شلون يفتش لابسنا. اول هاي المنطقة متخوف. واليوم كلش معزلة. كلش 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 طبعا. هذا تمشي. لا بس لا لا وين مو مخفض. لا عادي والله بشرفك اطبق على واحد 5 سنة وين رايح؟ لا مو وين رايح، نقول له وين بلديات؟ او وين كراده؟ او وين يلعب باليد عقب. يبتنا بالشحط هذا. طبعا اكو هنا همبرجر محمد في شيء خرافي. كان سوينا حادث، هاي العائلة حلوة. وقف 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 وقف. ايش بيك؟ وقف اسال هذا وجه. شفنا واحد صغير. اي هذا طويل طويل. لا لا زحمة. سألهم؟ لا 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 عيب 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 اطلع اطلع اطلع. هذا الجامع مال حيدره. زين سلمك الجامع مال دراغ. لا يعني نعرف ببغداد مرة يعني هذا خسينه. اطبق مو اقتل اطبق. يعني من ابغى يلا قلت ننزل قلت له هذا هسه راح اسجل لك. اي هذا اطبق عليه. وين؟ اي اطبق عليه مبين صغير. انت عندك ما في فلاش؟ لا لا ما في فلاش، لا عادي سوي نفسك. هذا علاء اعرفه غلس. الله يسلمك. شلونك حجي؟ هلا دكتور محمد حبيبي. شلونك عيوني؟ شلون الصحة؟ الله يسلمك. وين رايح؟ والله المصر. تريد نوصلك؟ لا لا شكرا جزيلا. اكيد؟ شكرا جزيلا. احنا واقفين نحشش على العالم انت جيت بوجهنا اعذرني. كيف قال مصلح؟ صدق والله ما ادري هو انت كيف اوصل؟ هسه ينزلك هو. كيف اوصل؟ علاوه حبيبي في الله. حرامات ما شفته. طلع عرف. فلوسي قلت فلوسي. هاي معرض بغداد كل شوي صار في عليه حاجة. وذاك السلام عليكم. بس العفو الكراده منين نطلع لها؟ جسر الجادريه زين. ها؟ جسر الجادريه. هسه خليه يحكي الولد. هو جسر الجادريه هو. ترجع رجوع على هذه. ايه. كله قبل تلاقي ساحة النسور. ايه. لو تيجي تعبر جسر المنطقة الخضراء يذبك مباشرة. يا خضراء تريد من جوا. اي ما تخاف. شلون ما اخاف؟ اليوم طريق مو مال خضراء، حمراء زرقاء. ما هو ماكو يعني لازم لا علاوي وباب الشرقي بعيد من الناصر. اي زين من هناك هيجي؟ ها من هناك؟ اي يعني والنوبه اصعد على الجسر. تصعد الجسر. اي على القادسية، بس تخلص المنطقة تلاقي الجسر الجاديه مباشرة تعبر. ممنون حبيبي. شكرا. طلعت بالشرقيه. لازم يسوي واحد. لا هذا انا بين خطيه تعبان. يرجع بس بالشرقيه. انا محكي. السلام عليكم. السلام عليكم. جادريه من يطلع لها؟ الجادريه منين تطلع؟ هذا الشارع قبل مستشفى اليربوك، قبل لاقيك جسر، مو انت جسر، انت هم سلمي لانه مو جسر، يمكن الثاني تفتر له هيج وتطلع على الجادريه قبل. ليش؟ الجسر الاول، الجسر الاول. هسه انت راح تروح ها؟ بس واحد منه. شنو بس واحد؟ بس جسر واحد منه. زين انت طريقك مو هناك نوصلك طريقنا؟ تجي من هنا وتصل مستشفى اليربوك ويلاقيك جسر فوق ساحة قحطان، هم تعبره وعلى السكة وقبل. اي قبل ما تصعد منه على القادسية. ليش ما تجانا الكرادة؟ اي والله حتى توصلنا يعني. لا تصعد اول جسر على اليمين، لا الثاني تفتر هيك تبقى على الجادريه. شكرا. اول اذا تصعد تبقى على الحي عامل. شكرا. اذا تنشر هذا الفيديو تحصل تعليقات سلبية لان انت تحش عن المواطن. يا بس سوينا هذا الولد شكله حشاش والله، خلينا نحكي وياه. صح. ولد تعال. شباب انت زين ليش طلعت من هنا؟ لو طلعت دلونا علي. احنا ما راح نجادرين. انا ما يدلون، انا اول موتور، انا الموتور. اي صدق الموتور. لا صير يمه 5. وينقلب يا ابو ذا انقلب. اهله عندهم 9 من عندنا. عندهم ماي من ايه. ابو الشباب، ابو الشباب الله يساعدك، وين رايح؟ وقف وقف. جادريه منين جادريه؟ جادريه؟ تصعد الجسر مال علاوي. اي بعدين تطلع على الصالحين. اي وين صالحين؟ وراك؟ طلع. اقول لك انت وين رايح؟ وين رايح؟ اكيد. تعليق. طب تاخذنا تبيعنا. تعليق. تعليق تعليق. يا رب الله. هلا حبيبي. تعال وراي. هاي الزوراء طبعا. طبعا عمك حقك ما تطلع لان صدق حسب شو اسمه. يلا كافي، هذا هو خلصت فعاليات؟ كافي علاوي؟ اي كافي سطر شكرا. يلا بيم. شو عليك انت شنو انت ويانا؟ علي الدليمي. علي الدليمي. اذا مو انت كتبت وياه. هو انت اول واحد تكتله وياه. الله يساعدكم. ما تفتيش. لا ما كتبتش. لك لا راح يغلبنا. طلع لا نغلبك اليوم. دير هذه هاش قاعد double اشارة. ليش داعش double اشارة؟ double اشارة شغل. شغل whatever، ليش تحشش عليه ذاك يوم سبب المي وهذا شوية هسه. اطبق على هذا، خاف محتاج شيء خطير خلينا نساعده. اي اوقف اوقف. يحمل جنطه نسافر. اي يقول له نوصلك ويانا الاردن. ليش انا على سوريا؟ تونس. اقصد لو ساليهم طريق سوريا منين؟ يلا كافي كافي خلص الفيديو، شكرا مشاهدينا. Bye bye. علاوي يقولون bye bye، شغل ضوء. وين منين؟ شغل bye bye bye. وهاي طبعا العلامة. ها؟ ان شاء الله تونست ويانا صدق صح. جيبي. يابا ناس عندها فلوس عندها واجيرهم، مو مثلنا فقراء. صح لو غلط؟ تكا صار ايش قد؟ 8 دقائق؟ يلا خليكم 9. يعني جالكسي سعره $300، الباجيرو سعرها هاي اجت صيده بينما الجالكسي جت.